انا هنايا غادي نجاوب الخرجه ديال سعاد الام اللي كلنا مع الام، كما بغى يكون نوعها، ام كتبقى ام. عمر الام ما كتبغي لولادها شي حاجة خايبة. وغادي نهضر على الامهات المنافقات، امهات اللي كل وحده كتطلع وكتدلي بالراي ديالها، وانا ام وانا ما نخليش ولادي، وانا لا مشيت كنسد على ولادي، وانا لا مشيت كندير، وانا هاد النوع هذا استفزني بزاف، فهمتي؟ كاين واحد النوع اللي كنعرفو انايا، كنعرف بزاف ديال الانواع ديال هاد الامهات اللي غير الهضرة، فهمتي؟ التطبيقي ما كاينش اصلا، التطبيقي ما كاينش. كتبدا عليك انا الام، انا ما نخليش ولادي، وانا واش كتعرفوا غير الكوارث اللي ما توقعش في الدار عندك، انك تحطي ولادك في الدار، تقابلي ولادك في الدار، تمشي معاهم فين ما جاو، تجي معاهم فين ما جاو، تمشي معاهم la piscine، تمشي معاهم للبحر، تمشي معاهم هذا، تقابليهم. واش انت غادي تقابلي ولادك في المدرسة؟ ها واش انت كتقابلي ولادك داخل المدرسة؟ لا، ما كتقابليهمش داخل المدرسة، ما تقدريش تعرفي اشنو كيوقع. وقعوا الكوارث داخل المدرسة، وقعوا الكوارث في الروض ديال الدراري الصغار، باقين ملائكة، وكتجيو وكتعطيو واحد العذر ريوسكم، وكتهموا واحد السيدة بانك انتي خدمتي بالليل، ما كنتيش كتجي، ما كنتيش. هذا راه غير منطقي. هاد السيدة ولاو تخدم بالليل، وحنا كنعرفوا بزاف اللي كيخدموا بالليل وكيخليو والدي، يخليو ولادهم عند والديهم، يخليوهم، كاين خوتهم، كاين خوالهم، كاين عمامهم، ما يمكنش، الظروف كتحتم عليك. عفوا كنت معصبة. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ الصراحة هاد اليوتيوب هذا اقسم بالله العلي العظيم لا فيه واحد الامراض نفسية. اي وحده عندها شي مشكل وراه تلقاي من هاد الناس اللي كيهضروا عندهم مشاكل اولادهم وداك التخربيق، وكينوضوا كيديروا فيها هما زعما كاين الشفيفات العارفات عفوا، زعما كاين هما زعما ما كاينش منهم، زعما مقابلين ولادهم ورادين البلاد البال لولادهم، وزعما منهم ما كاينش، منهم ما بقاش. ان هاد السيدة واش انتي يا بنتك ولا ولدك ولا واش انتي 24 ساعة على 24 ساعة غتبقاي معاه؟ ما يمكنش، ما يمكنش. الحاجة اللي كنصح بها انا الامهات، مني يكونوا الوليدات صغار كتوريهم وكتقول لهم اي مشكل وقع لكم لا في المدرسة ولا في اي بلاصة ما تخافوش، قولوا اشنو واقع لكم. اما باش غادي نبقى مع ولادي انا 24 ساعة على 24 ساعة راه ما يمكنش، راه الا لا كانت المراة ما خداماش. ولو تكون المراة ما خداماش راه الوليد مني كيكبر كيخرج يلعب مع صحابو، البنيته la même chose كتخرج تاكل مع صحاباتها، كتخرج. يعني علاش بنادم كيدير فيها ابو العريف؟ لا انا بنتي ما كاينش منقى منها وما كاينش مصفى منها، وانا بنتي كنعرفها وكنعرف. لا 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 لا، حتى واحد ما كيعرف شي واحد اشنو في الداخل ديالو وشنو وقع ليه وشنو، الا لا كنتي مربيه وليداتك على انه يصارحوك، يقولوا لك اشنو كاين، الا وقع شي مشكل في l'école ولا وقع شي حاجة خارج l'école، ولا كانت شي une sortie، ولا كانت الناس راه كيدوا وليداتهم هنايا لا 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 les scouts بحال الكشفيه، بحال كيوقعوا مشاكل، كيوقعوا راه les pédophiles راه كاينين partout، راه partout. Donc انا كان هاد الفيديو درتو على هاد الناس اللي كتطلع وكتبقى ديما كتعطي عذر راسها وما كتعطيش العذر هذيك السيدة اللي هي سعاد اللي وقع لها هاد المشكل، واللي ان هي حاسه بداك الشيء بان كاينه زينة المحارم، وبان البنت كانت مع باها، وبانه هي كان عندها شكوك، وزادت هاد السيدة اكدت ليها. Donc راه حشومه، راه عيب وعار، قسما بالله لا عيب وعار. راه المخيره فيكم بنتها ما عادش من مشكل وقع عليها، وهي كتقول لك انا بنتي مراقباها. واش انت بنتك غتراقبيها في التليفون دابا؟ Surtout هاد ال génération ديال دابا ديال الانترنت وداكشي، واش انت غتقابليها مع من كدوي، مع من كتهضر، مع من كتهذا، مع من؟ واخا تكوني عينك ما كتغمضيهاش كاع. هذه راه انانيه، هذه انا كنسميها انانيه. انا ما كنسميش هاد القضية هذه ان لا اولادك بكري بكري وما تحضيهمش. بكري زمان رحمن ما كانوا لا تليفونات، ما كان هاد الشيء، راه كان من بكري، ماشي يلاه ولا، راه كان شحال هادي. غير كان بنادم شوية كيخاف، كان بنادم كيحترم، كان الجيران كيحترموا بعضياتهم، كانت الثقه، كان بزاف الحوايج. اما دابا باش تجي تقول لي شي وحده تقول لي انا حاضيه بنتي ودايره لبنتي وعطيها الحنان وعطيها ولا عطيها لولدي، ولدي كنعرفو شنو كيدير، ولدي راه كتبالغوا وكتبسلوا، ماشي كتبالغوا كتبسلوا، فهمتي؟ لان ولاد اليوم لا ولاد البارح ولا ولاد اليوم، ما عمرك تحضيهم الا لا كانوا حاضرين ريوسهم. ما عمرك تحضيهم واخا تبقى مع ولادك 24 ساعة على 24 ساعه. راه حنا ولادنا كنا معاهم 24 ساعة على 24 ساعه، كندوهم كنجيبوهم وكندوهم كنجيبوهم وما كنحلفوش عليهم، ومعلمينهم ان اي واحد تشاكم، اي واحد قاسكم، اي واحد هذا، اي واحد يجوا يقولوا لك اشنو واقع. ولكن باش يجي بنادم يدير فيها هو العفيف الشريف، زعما هو اللي كيعطي الحب لولادو، كيعطي القدوة لولادو، كيعطي، لا لا، راه الحاضي هو ربي سبحانه وتعالى. هذيك السيدة تغدر بها، هذيك السيدة كانت خدامه على هذوك الناس، خدامه بالليل وبالنهار. الا جات بالنهار كتجي كتنعس، لان خدمتها الله يحسن العون، خدمتها بالليل نقاشه. واي ام كتبغي تشوف ولادها في احسن المراتب، ولكن راه ربي راه ماشي اي حاجة كتبغيها في الحياة كيعطيها لك سيدي ربي. راه علاش كنقولوا اللي خرج من الدنيا ما خرج من عقيبها. وهاد الناس اللي كتهاجم هاد السيدة سعاد راه كما تدين تدان، راه اليوم عليا وغدا عليك. اتكايسوا الناس، راه الفلوس ماشي هي كلشي، راه الفلوس ماشي هي كلشي. طلعوا الفيديوهات على السيدة بالسبان وبالشتيم حكا غارت من مرت الاب والناس اللي مع هاد مرت الاب. هاد اوسخ ما شفتو انا في حياتي، اوسخ ما شفتو في حياتي. انسانه psychopathe غادي تدور حتى تعيا، ونهار غتشد غتجبد لكم وراق ديال الحماق، ولا ما تشداتش وجبدت لكم وراق ديال الحماق غادي تحرق وغتلوح الفيديو ديال العاقه، غتلوح داكشي اللي مسجله وشاده على العاقه غادي تلوحو من l'Europe وغادي تبومبارديها بالمزيان. هذا كلام خذوه من عندي. هذيك البنت الصغيرة اللي تشهدت ضد امها انها اختها قالت لها وقالت لها، هذيك البنت مستغله باقا jeune. هذيك البنت يلاه كانوا كيدوعوا الايفون، باغا الايفون وخداو ليها الايفون، خداو لها داك الشيء اللي بغات كياخذوه ليها. باش على هاد الشهادة هادي انا كنعرف الشهادة تاع البنت بعد 14 عام ما كتكونش دايزه بعدا اصلا قانونيا. انا هادشي اللي كنعرف القانون ديال l'Europe، ان الشهادة تاع بنت عندها 14 عام واخا يكون عندك المشكل بينك وبين باها قضائيا، ان الشهادة ديالها ما كدوش. ان باش هاد البنت تقول 8 سنين باش قالت لها اختها العادة السرية والبنت عندها 8 سنين، راه ما يمكنش. هادشي ما كيدخلش العقل وماشي raisonnable، ماشي هذا. ولكن كيف ما كنقولوا حنا مع القضاء، والقضاء هو اللي تيحكم، ولا ما كانش الدلائل مقنعة راه ما يمكنش الحكم يجي يكون هكاك. ولكن راه كاينه العدالة الالهية. الا كانت هاد السيدة فعلا الاب هو اللي اغتصب بنته، راه اليوم ولا غدا غادي تبان. الا ما بانتش قضائيا، راه ربي سبحانه وتعالى راه كيشوه في الدنيا قبل الاخره. وانا تنقول لكم الشوهه ديال هاد العائلة المسخه الخانزه غادي تكون علنية بحال دابا، علنية، وغتجي من عند الله سبحانه وتعالى. واللي ما يشتري يتنزه.